السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعينا في كل مكان، متابعين قناة Arabic SketchUp. أهلا بكم في الدرس العشرين معانا من سلسلة تعلم برنامج الكاد. ومعانا النهارده أمر روتيت في أدوات الموديفاي اللي احنا بنشرحها. طبعا احنا بنشرح القائمة التانية ديت، شرحنا فيها الموف الكوبي ستريتش، وهنشرح النهارده الروتيت بإذن الله. روتيت معناها دوران. يعني إيه دوران؟ لو أنا وقفت شوية بالماوس كده هيجيلي روتيت، هيقول لي اهو شايفين الشكل رقم واحد دلوقتي، ترابيزه السفره ديت هو نقلها وغير المكان بتاعها. ازاي بالظبط؟ الروتيت بامره اللي انا مثلا لو انا معايا وليكن، بص خليها معايا، لو انا مثلا معايا مستطيل شبه المستطيل ده، فانا اقدر مثلا اغيره، اللي هو مثلا يتعمل له روتيت يبقى مثلا جاي بزاويه كده، او مثلا يكون شكله عامل، لحظه كده، بص خلينا احسن شغالين بتاع. لو انا مثلا ده كده معايا مستطيل، اقدر مثلا اجيبه بزاويه كده، اقدر مثلا اجيبه بزاويه قايمه كده 180 زيرو مثلا. اقدر اشقلبه الناحيه التانيه، ومثلا عندي ترابيزه بكراسي، اقدر مثلا اغير الدوران بتاعها، اخلي الترابيزه تبقى عامله كده والكراسي اهيت. اقدر مثلا اجيبها بزاويه كده واعمل فيها اللي انا عايزه. ده امر روتين. تمام. جه مثلا عندي المستطيل بتاعه اهوت، ده ادي المستطيل ابن الناس الجميل، ونحط فيه مثلا، طبعا بامر الكوبي اللي احنا خدناه، ثم امر الكوبي تاني اللي احنا درسناه المره اللي فاتت. طبعا لسه مدرسناش الامر ده اللي معانا، ولكن هتعرفوه ان شاء الله فيما بعد. خدت ده كده، عملت امر شويه ده لكن سفره. اوكي. هلاقي امر روتيت معايا من هنا، او لو دوست ار او الاختصار بتاعه ار او. حلو. هروح مختار مثلا النقطه اللي انا عايز من خلالها ابدا عمليه الدوران. يعني ايه بالظبط كده؟ انا معايا السفره اهيت، اما اجي يقول لي اختار نقطه الدوران بتاعتي، لو انا اخترت من النقطه ديت، فالنقطة دي بالظبط هيبدأ من خلالها الدوران. يعني ايه من خلالها الدوران؟ هيقول لي مثلا اعملها على 90 درجة، فهيبدأ من النقطة ديت. دي كده بالنسبة لي الصفر، هيتحرك ال 90 درجة بتاعته. تمام. يبقى من نقطة الصفر دي هتتحرك 90. تمام. دي كده كانت أمر الدوران بتاعي. فقال لي من النقطة ديت، فأنا قلت له من النقطة ديت كده أهي، ممكن تخليها لي عشان أنا مختار الأرسو 90 أهيت شايفين أهو. أو مثلا ممكن أشيل الأرسو بتاعي وأقدر أتحرك بشكل أوتوماتيك زي ما أنا إيه عايز. تمام. ممكن مثلا لو أنا عندي زي مثلا الدايرة دي مثلا زي كأنه بار في قلب مطعم، وقال لي السفرة ديت عايزها تدور حوالين الدايرة ديت، فممكن بالظبط اختار الدايرة ديت، اختار قصدي السفرة بتاعتي، ثم اختار امر روتيت، ويكون النقطة الدوران بتاعتي من عند النقطة اللي هي السنتر بالظبط. شايفين. نقفل بس دي لحظة كده شوية، ونيجي لديت. اما اعمل امر روتيت واخترت النقطة مثلا ديت، لو انا عملت دوران مثلا في حاجة تمسح معايا اللي قبلها. تمام. ممكن اعمل روتيت تاني اهوت، واقول له مثلا امسكها لي من النقطة ديت. شايفين اهي النقطة اللي في النص ديت بقت هي النقطة الأساسية للدوران بتاعتي، اللي هو بدأ من عندها الصفر. تمام. فأقدر مثلا أحركها زي ما أنا عايز بالظبط. أقدر لما أجي أعمل الروتيت بتاعي واختار أول نقطة، هيظهر لي أمر هنا اسمه كوبي ده اللي هو مثلا ده الشكل بتاعي. فأقدر مثلا اما أجي أعمل كوبي ده، هيسيب لي الأصل زي ما هو وأتحرك في التاني. تمام. كأن بالظبط في ناس بتعمل قطعة الأرض بتاعتها 4 مثلا شقق في الدور، بتحاول إن الشقق مثلا تكون واخدين شكل إيه بالظبط. ده الشكل الأولاني، ثم أقف على الحرف ده وأعمل كوبي يخلي ده شكل الشقة التانيين. أروح عامل كده أمر روتيت، وأجي هنا بس أعمل كوبي، أجي هنا أروح مختار روتيت من السنتر هنا بالظبط، أروح عامل كوبي وأعمل أهو بقى دومت الأربع شقق بتوعي. تمام. ده كده امر الكوبي. امر الكوبي برضه هينفعنا في ايه؟ وليكن السفره ديت، هات السفره دي كنترول اكس عشان اعمل قص، كنترول في عشان ارجعها زي ما هي. جيت مثلا رحت عامل زي ما قلت لك دايره كده، دي عباره عن بار، فخدت السفره بتاعتي
ورحت عامل روتيت، ورحت جاي من السنتر بتاع الدايرة عشان يكون الصفر حواليها، ورحت شايل ديت ورحت عامل امر كوبي. او مثلا ممكن اعمل كوبي كده، ممكن اجي تاني كده اروح عامل امر كده تاني روتيت من اول هنا كده واقول له خليها لي كوبي، واجي على الزاوية ديت واعمل انتر تاني واختار الشكل واروح مثلا جاي هنا وعامل كوبي. حلو. طبعا احنا هناخد امر اسمه array يخليني اعمل الحوار ده بسرعه، ولكن بفهمك حته الروتيت. لو انا همسكها من النقطه دي فبتبدا نقطه الزيرو من عندها اللي هو اتحرك شكل، لو بدأتها من هنا هيبدا نقطه الزيرو بتاعي. يعني اي شكل بالظبط باجي اعمل له روتيت، لو انا مثلا اخترت له النقطه ديت هي الاساس فبيبقى دلوقتي عندي نقطه الزيرو اللي بيتحرك من عندها. يعني مثلا لو انا ده المستطيل وخليت نقطه الروتيت بتاعتي من هنا، فهتمشي لي كده اكس وهتمشي لي كده واي، وهنا نقطة الزيرو هتتحرك لي بقى كده. فالمستطيل ده مثلا هيتحرك من النقطة دي كده، هيلف من بعيد أوي كده. تمام. ده كان أمر الروتيت بالنسبة لأداة الكوبي اللي جواه عشان خاطر الروتيت بتاعي ما يتمسحش. طب أنا عندي حاجة اسمها ريفرنس. ريفرنس عبارة عن إيه؟ حوار، معلش آسف على الإزعاج، حوار الريفرنس عبارة عن إيه بالظبط؟ عبارة، في واحد يقول لك إيه، أنا شفت واحد عامل فيلا حلو قوي، فأنا هقعد أتمرن عليها وأعمل واحدة شبهها بالظبط. فدي ريفرنس، إن هو خد صورة من عنده وعمل نفس الحاجة عليها. طب دي هتفيدني في الروتيت؟ ملهاش أي علاقة. هتفيدك في إيه؟ هقول لك في إيه بالظبط. نبدأ من كنترول نيو. لو أنا عندي طرقة عاملة كده، شايفين الطرقة ديت كبيرة اهيت، والناحية دي مثلا دي مكان سينما، والترابيزات مفروض لو انا هعمل ترابيزة فمش هعمل الترابيزات كده، لان ساعتها اللي انا هعمل ايه بالظبط، او مثلا انا عندي ترابيزات مستطيلة مش هعمل الترابيزات كده، لانها هتبوظ لي او هتسيب لي مكان هنا. فانا عايز اخلي المستطيل ناحية اتجاه السينما بتاعتي. طب اعمل ايه بالظبط في الحكاية ديت؟ بعمل ريفرنس لايه، بقول له من فضلك انا عايز الخط ده النقطة واحد والنقطة اتنين تساوي لي النقطة واحد والنقطة اتنين. فالمستطيل هيجي دوران كده بحيث يكون الخط ده موازي للخط ده بالظبط. انا ما فهمتش قوي، هقولها لك ازاي. نعمل دي على زاوية كده ونخليها كالتالي، وزي ما قلنا دي السينما معايا، وده المستطيل اللي انا عايز اعمله عندي. فطبعا زي ما قلت لك لو عملت مستطيلات هتبوظ الشكل، فاعمل ار او روتيت. اوكي، ودوس على اي سن انا محتاجه. دوست على السن ده، حلو، هيظهر لي كوبي ريفرنس، فانا هعمل الريفرنس بتاعي. هيقول لي اول حاجه اختار الشكل الاولاني اللي انت عايز يخليه يدور. ايه اللي انا عايز ادوره هنا؟ الشكل المستطيل بتاعي اللي هو الصفر ده. فاخترت النقطه ديت والنقطه رقم 2، اول نقطتين. ثم بيقول لي قول لي النقطه اللي انت عايز تعمل الشكل عليها الزاويه بتاعتها. فاقول له اختار لي النقطه ديت من هنا لهنا. فاصبح ان الشكل ده موازي للشكل ده بالظبط. حتى لو جينا عملنا مثلا موف اهو بالظبط شغال عليه بالظبط. فساعتها بقى اقدر اعمل مثلا كوبي، واقدر مثلا اتحرك اهو زي ما انا عايز موازي للشكل بتاعي بالظبط. تمام. طب برضو في حد قال لي على مشكله كده عنده، قال لي لو جيت عملت روتيت تاني ورحت مختار النقطه ديت ورحت مختار الريفرنس قلت لهم النقطه دي للنقطه مثلا ديت للنقطه مثلا دي، حلو، انا اخترت دي واحد ودي اتنين، فلو جيت عملت بوينت بتاعي من فوق لهنا هيعكس لي الشكل بتاعي. فاهم قصدي؟ اما اجي اتحرك للشكل بتاعي، يعني المستطيل اللي انا عايزه، فانا عايز المستطيل ده يبقى ده رقم واحد ورقم اتنين، بحيث بالظبط ان اتجاه السهم كده يروح اتجاه السهم التاني. لما يكون دي واحد واتنين يبقى دي واحد وهنا فوق اتنين، بحيث المستطيل بتاعي يفضل يدور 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 يلف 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 كده، يبقى دي واحد ودي اتنين زي ما هي. اما لو انا عملت اتجاه مثلا السهم، ادي المستطيل بتاعه اهوت الاولاني،
ودي رقم 1 2 وجيت عملت فوق 1 وعملت فوق 2 الشكل بتاعها هيتشقلب، فاهم؟ يعني 2 هتبقى 1 المستطيل هيتعكس الناحية التانية بالظبط. تمام. دي أداة الروتيت معايا. ممكن برضو الروتيت بدل ما اعمله بالريفرنس اعمله بالزاويه. يعني مثلا ازاي؟ بعد مثلا اخترت الروتيت ده وقلت له ريفرنس، فقلت له النقطه الاولى للنقطه الثانيه، فبدل بقى مثلا ما اختار بوينت من النقطه 1 للنقطه 2، انا مثلا عارف الزاويه، فاقول له مثلا اعملها لي على زاويه 250، فهو هيظبط النقطه على 250. دي كده كانت حلقه النهارده في امر الروتيت بتاعي. امر سهل وجميل جدا الصراحه. كده نكون خلصنا حلقة النهاردة، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.